كرشي يا ويلي يا ويلي، يا كرشي كرشي يا ويلي كرشي يا ويلي. كاين urgence، هذه لازمها دوك تدخل. كمان عندي urgence كبيره، l'urgence. صباح الخير يا نبيل. نبيل بوعلي، شو راك دير هنا؟ واش راني ندير؟ انا ما ندير فيه والو. كيف ما كدير فيه والو؟ هذا اللي راه طالع هابط، واش معناه هذا؟ ايه راني نخدم. خلي فيها غير القليب تاعها يدقدق. البنات كامل راهم حابين يديروا البوتوكس. حتى انا. ايه وليت تحشم بيا. نهار اللي جيت خطبتني كنت صغيرة وشابة، كنت تفرح كي تخرج معايا وتزخ بيا. العمري ما جاش. بصح لو كان جا لو راك شفتو. والتليفونات هادو واش من؟ واش les batteries واش تاع التليفونات راه؟ يجي تدير الفطور تاعك. واش من فطورك كي تهضري فيه؟ واش يجي يدير الفطور تاعو. ايه جيت على يسمى la batterie تاع كرشي هي اللي عيانه، باه نجي راني جيعان باش نفطر. صالح صالح ويانا والقمح المليوني. ويا العمري يا الزين ويا عيني ناطير ويا العمري يا مريقلة.